السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل ريفيو عن غسالة الاطفال 4 كيلو اللي بالعصارة. بجد بجد انا هقول لكم مميزاتها، وهقول لكم عيوبها، وهقول لكم ليه سموها شطورة، وهقول لكم عملية او مش عملية ولا اي، وهقول لكم كل حاجة عنها. اولا ده المكان بتاع الخرطوم اللي بنحط منه المية. بصراحة انا ما بستخدموش، يعني لان الحنفية اللي عندي مش جاية على مقاس الخرطوم، فانا بحط مية على قد كمية الملابس اللي انا بحطها، يعني من قطعة لكام قطعة بتشتغل طبعا. لحد هنا المية، تحط لها المية لحد هنا. ده الفلتر بتاعها، ده الكيس ده اللي هو الفلتر بتاعها اللي بيلم الرواسب منها. حلو جدا. دي العصارة بتاعتها، ده الغطا بتاعها، الغطا عليها انت بتحطي فيها الملابس، بتحطي عليها الغطا ده من جوه كده، بتدخليه. خلاص كده اشتغلت. احنا اتكلمنا عن الحله وازاي نثبتها وازاي نحط فيها الملابس ونغطيها. طبعا احنا بنغطي الغطا ده على وش الملابس، وهي لما بنشغلها بتلف بسرعه جميله جدا. طبعا ده الايد بتاعت الثبت، بنطلعه بيه بكل سهوله من دون اي مشاكل. ده مفتاح اللي هو التوقيت بتاعها، من عندك من 3 دقايق لحد 15 دقيقة، ربع ساعة يعني بتشغل فيها. وده قلنا الخرطوم بتاع المية وكل حاجة مكتوب عليها. ده الغسيل، لما بنيجي نغسل بنعمل المفتاح ده كده، لما بنيجي نعصر بنغير المفتاح على العصر كده، وتبتدي تشغلي من هنا على حسب ما انت عايزة. 3 دقايق، 5 دقايق، 6 دقايق، 9 دقايق، عندك لحد 15 دقيقة زي ما انت عايزه. وبتطلع لك الهدوم كانك فعلا عاملاهم في منشفه غساله كبيره، يعني مش غساله صغيره. عمليه جدا جدا، خصوصا اللي عندها بيبيهات واطفال وملابس صغيره، حاجات المطبخ، الشرابات، الحاجات الخفيفه اللي بسرعه عايزه تعمليها، او اي حاجه ليكي مثلا خارجيه زي عبايه سمراء او اي حاجه. جميله جدا وعمليه جدا جدا جدا. فعلا غساله صح، ما كتبوش لما قالوا عليها ان هي شطوره. جميلة جدا. انصحكم تجربوها، اللي هي الغسالة 4 كيلو اللي بالعصارة. بجد جميلة، يعني انصحكم تجربوها. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، ويا رب يعجبكم ان شاء الله تجربوها وتجيبوها، وهتريحكم جدا، خصوصا اللي عندها اطفال وبيبيهات واللي عايزه تغسل حاجات بسيطه جدا. هتفيدها جدا وعمليه، وبتنظف الهدوم، بتخليها فله. وده كان الفيديو بتاعي، وما تنسوش ان تدعموني في القناه، واللي اول مره يشوفني ما ينساش يعمل لي لايك واشتراك. واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديوهات تانية.